ولا الدوار اللي مسجونين تم، لا حياة لا مستقبل. والدوار براسو بعيد على اقرب village بكيلومترات بين الجبال، وما عندهم لا سبيطارات لا مدارس لا طرقات لا فين يخدموا، لدرجة شحال من طفل مات بسبب لسعه عقرب ولا افعى، وما كيجيو فين يوصلوه للسبيطار حتى كيكون مول الامانة دا امانته. وحتى الا كان باقي حي ما كيلقاو في السبيطار لا دواء لا والو، من غير ال sécurité اللي كيبقى ينصر في عباد الله تما كاينه. اما العيالات مني كيبغيو يولدوا حديث ولا حرج، تقريبا قد الوليدات اللي كيتزادوا وكيبقاو عايشين قدهم ساكن كيموتوا. وحتى العيالات اللي كيولدوا تقريبا 50% الا ما قدرناش نقولوا 70% ديال العيالات الوالدات كيموتوا في الوقيته ديال الولادة، وما خافية اعظم. في الدوار الحياة.